السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من صفحة رانيا كيتشن. اليوم بدنا نعمل حلو سهل وسريع اللي هو ليالي لبنان. منا للمقادير 6 كاسات حليب سائل أو بودرة، أنا هون استخدمت سائل. منا معلقة نشا، معلقتين نشا، ومنا كاسة سكر، فستق حلبي، وقشطة، وكاستين سميد، وماء ورد أو ماء زهر للنكهة. هسه بدنا نبلش. بدنا ندير 6 كاسات حليب، طبعا نفس الكاسة بتعايروا فيها الحليب والسميد. هاي واحد، هيك صار عندنا 6 كاسات. نحط عليهم معلقتين النشا وكاسة السكر، بنحركهم هيك على البارد شوي، بعدين بننقلهم على الغاز. بنحرك الخليط اللي هم حطيناهم الحليب والنشا والسكر على نار متوسطة لحد ما توصل لدرجة الغليان، بعدين بنضيف السميد. هسه بعد ما غلي الحليب هون عنا بدنا نضيف تدريجي السميد، كاستين سميد تدريجي مع الخليط. هسه بنضيف الماء الورد، لا تكتروا، او ماء زهر للنكهة. هسه بندير بنسكب الخليط جوا البايركس. هسه هون عنا الخليط الليالي لبنان بعد ما بردت بنحط عليها علبة. هنا بدنا نحط هسه القشطة على الوجه. هسه للتزيين الفستق الحلبي، وطبعا العسل حسب الرغبة. العسل. إذا عجبتكم الوصفة لا تنسوا تشتركوا بقناة رانيا كيتشن وتفعلوا زر الجرس وتكبسوا like.